السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ مع بعض هنحل كتاب المعاصر بتاع 2025، وأنا هبدأ من lesson 2. تمام؟ من page، علشان الناس اللي هتتابع معايا البيج اللي هي 33. وهيبقى كده هنحاول تكون يوميا أو يوم ويوم، بحيث إن احنا تبقى أمسية فيزيائية تتفرج عليها وقت ما تتفرج عليها، أديها موجودة في أي وقت أنت عايز تظبط الدنيا. ربنا يكرمنا كده مع بعض ونشوف الدنيا أخبارها إيه. طبعا زي ما انتم عارفين دايما احنا بنحب نقرا الباراجراف كويس عشان ندور على كل كلمة. Three resistors are connected in parallel. If one of them equals 1 ohm, then their equivalent resistance. بصوا لي بقى، دايما الباراليل كونكشن بيقلل قيمة الريزيستنس. طب كويس، وتبقى في الباراليل كونكشن الايكويفالنت ريزيستنس اصغر من اصغر ريزيستور. حلو، انت عندك فيهم واحدة ب1، فيبقى افرض ان ال1 دي اصغر حاجة فهو يبقى less than 1. طب افرض ان ال1 لو كانت اصغر رقم فيهم، يعني مثلا say عايزين نقول ايه، 1 و100 و5000، فتبقى الايكويفالنت ريزيستنس اصغر من اصغر ريزيستور. تمام. طب افرض ان ال1 دي كانت اكبر حاجه بحيث 1.9.5، فاصبحت الايكويفالنت ريزيستنس اصغر من اصغر ريزيستور اللي هو برضه هتبقى less than 1. اوكي، فيبقى less than 1 دي الاجابه ايها السعداء. اوكي، اللي بعده. 3 resistors have resistance blah blah blah. So their equivalent resistance when they are connected in series. طب خلاص اوكي. If they are connected in series تبقى ال R total equals 40 plus 60 plus 120، فتطلع بتساوي كده دول. تمام، ب 100 و 120 فتطلع 220 ohms if they are connected in series. يبقى لو هم connected in series وانت مغمض عينيك بالشكل ده. طيب if they are connected in parallel ما تنساش يبقى 1 over R total equals 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. انا هاخد common denominator 1 of 120. 120، لا نعملها لكم واحده واحده كده عشان تفهموا الدنيا شكلها ايه، وانا بفكركم بالكومن دينومينيتور للناس اللي مش فاكراه. اوكي، فيبقى مع بعض كده المفروض تبقى 1 over 40 plus 1 over 60 plus 1 over 120. اوكي تمام. لو احنا جينا هنا وقلنا عايزين بيج، فيبقى 1 over 1 over R total equals، هاخد 120 common denominator. لو رجعنا بقى كده هيبقى 120 divided by 40 فتديني 3 plus 120 divided by 60 فتديني 2 times 1. 120 divided by 120 فتديني 1 times 1 ب 1، فتطلع 1 over R total equals 6 over 120. اوكي، انا عايز الار توتال مش 1 over ار توتال، فتطلع 120 divided by 6 فتطلع في الاخر خالص بتساوي 20 ohms. ولا من شاف ولا من دري، فاصبحت الايكويفالنت ريزيستنس في حاله البارallel connection equals 120 so equals 20 ohms. اوكي، اللي بعده. هنا the opposite figure represents a part of electric circuit. Which of resistors whose removal from the circuit leads to increase of the value of the equivalent resistance. تمام، هنا لازم نخلي بالنا. مش ممكن بص كده R1 R1 و R4 they are connected in series، الريموفال بتاع واحدة منهم هيقلل القيمة مش هيزود القيمة. طب كويس، ايه رأيكم لو احنا شلنا ال R3 فأصبحت R1 و R2 و R3، R1 و R2 و R4 they are connected in series. طب لو شلنا ال R2 بقت R1 و R3 و R4 connected in series. إذا اللي يزود قيمة الريزيستنس الريموفال بتاع مين؟ يا R2 يا R3. أبص كده في الأنسرز ما لاقيش في الأنسرز حاجة تمشي معايا غير ريموفال لمين؟
R2 غير الريموفال بتاع ال R2 يا باشواتنا. اوكي، اللي بعده. You have three resistors. The resistance of each 3 ohms are connected for different methods as shown in the figure. blah blah blah. So ايه رأيكم الأول تيجوا نحلها؟ هنا أنا عندي 3 resistors connected in parallel، قيمة الواحدة على عددهم فدي ب 1 ohm. هنا 3 resistors connected in series تبقى ب 9 ohms. هنا بصوا لي كده معايا، مع واحدة واحدة كده. أنا معايا هنا 3 و 3 زي are connected in parallel ب 1.5. 1.5 و 3 connected in series فتطلع كلها ب 4.5 ohms. 4.5. جميل. تعالوا لي بقى هنا، لو احنا جينا في القصة ديت، الارم اللي فوق التو ريزيستورز دول زي ار كونكتد ان سيريز، يعني تطلع بكام؟ اللي فوق ب 6 ohms، وتحت عندي 3 ohms. ال 6 وال 3 كونكتد ان باراليل، يبقى برودكت على صمهم فتطلع بتساوي 2 ohms. فتطلع بتساوي كام؟ 2 ohms. وبناء عليه تعالوا نختار مع بعض ونشوف دلوقتي كده الاختيارات واحدة واحدة. أول حاجة بيقولها لنا أنا عايز 4.5 ohms، يبقى ديك هتبقى C. 2 ohms هتبقى D. 1 ohm هتبقى letter A. وشكرا، أهي قدامنا ولا من شاف ولا من دري. اللي بعديه number 5. What is the equivalent resistance between 2 points A and B؟ كويس. تعالوا لي هنا، نقدر نقول ان الاول الثلاثه دول كونكتد ان بارallel. اوكي، فيبقى ممكن بسرعه كده، برضو السرعه مطلوبه والمخ مطلوب، نقدر نقول ان ال 6 وال 12 كونكتد ان بارallel، فيبقى برودكت على السم. اوكي، فيبقى ممكن بصوا كده السرعه، عايز افرجكم على حاجه، فانا هقول ايه؟ برودكت 6 times 12 اوفر صمهم ب 18 على 6 فيها 1 على 6 فيها 3، فتطلع ب 4 اومز. اصبحت الحته اللي فوق دي ب 4. 4 و 4 كونكتد ان باراليل، فيبقى الايكوفالنت ريزيستنس ب 2 اومز بتاعت الحته دي، ايا كانت الطريقه اللي هتستخدمها. طيب نرجع بقى. ال 30 وال 15 they are connected in parallel product على السم، فتطلع ب 10 اومز. اصبح دلوقتي انا معايا بصوا كده 4 و10 و2 connected in series، فتطلع الايكويفالنت ريزيستنس بتاعتهم ب 16 ohms. فتطلع الايكويفالنت ريزيستنس equal 16 ohms. فنختار واحنا قلبنا مستريح على طول 16 ohms بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. اللي بعده. تمام. مهم. طبعا المسألة دي للناس اللي متابعة معانا، دي عبارة عن خش على الأوضة اللي جنبك، الكرنت جاي كده، حصل له سبليت I1 و I2. أخش على آخر أوضة. آخر أوضة فيها 6 و 3. بصوا كده الكرنت كان جاي سبليت لهنا، حصل له برانشنج ل 3 و 6. أصبح أقدر أقول إن ال 6 و 3 they are connected in 6 و 3 connected in parallel، فيبقى الار توتال بتاعتهم برودكت على السم، فتطلع ب 2 اومز. تمام. يبقى اذا لو عايز ترسم السيركت من اول وجديد، الاول ادي A وادي B، المدخل والمخرج. عندي هنا 15، عندي فوق 1، وهنا هيبقى 2 اللي هي شلت ال 6 وال 3 حطيت بدلهم 2 اومز. اصبح دلوقتي ال 1 وال 3 الكرنت جاي، تعالى عشان تفهم. الكرنت جاي من هنا، اتقسم ادي بارت وخلص عند النود دي، والبارت التاني اهي بقت ال1 و2 زي ار كونكتد ان سيريز، تبقى ب 3 اومز.
ال 3 وال 15 they are connected in parallel. تعالوا نجيب ال equivalent resistance 3 times 15 over 18 صح كده؟ فيطلع 3 فيها ال 1 على 3 فيها ال 6 فأصبحت 15 over 6 اللي هي بكالكوليت بسرعة 15 divided by 6 فتطلع 15 divided by 6 فتطلع 2.5 ohms. 2.5 ohms أيها الشباب الجميل، فتصبح الإجابة 2.5 ohms. اللي بعده هنا بصوا لي، ومهم قوي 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 أبقى واخد بالي الكرنت جاي من هنا، انفصل أو حصل له سبليتنج، أدي I1 أدي I2 أدي I3. كويس، لان احنا زي ما احنا متعودين اللي عمرنا ما هننسى الكلام ان احنا بنجعلص النودز، والنودز هي كل نقطة ناتجة عن intersection between three wires or more، وبناء عليه كرنت جاي من هنا لقدامه ادي سكة ادي اتنين ادي تلاتة. طب تعالوا الاول السكة دي ايه رأيكم؟ الاتنين دول زي ار كونكتد ان سيريس لان الكرنت بدأ كده وما غيرش اتجاهه، يبقى دي 12 اومز، وهنا دي سيريس تبقى 12 ohms. ال 12 وال 12 they are connected in parallel، فأشيلهم وأحط بدلهم 6 أوم. لو عايز ترسم السيركت من أول وجديد تعالى، فإيه اللي هيحصل؟ أدي المنظر، أدي هنا دي أدي الفور، وبعدين عندي هنا 6 أومز، وبعدين عندي هنا 3 أومز، أوكي، وبعدين هنا 4 أومز، وأدي النقطة وفوق في 4. تعالى لي يا باشا هنا بقى لما نقول ايه ال 6 وال 3 دي are connected in parallel نقدر نشيلهم ونحط بدلهم. بص المنظر ادي 4 وهنا هنحط 2 ohms وهنا هنحط 4 ohms، اصبحت 4 و 2 و 4 they are connected in series ما بين النقطتين A and B، وبناء عليه فتطلع ال equivalent resistance ب 10 ohms، ولا من شاف ولا من دري، فتبقى ال equivalent resistance هنا ب 10 ohms. اوكي، اللي بعده. اوكي، تعالوا نتفرج على البارت ده من السؤال. اولا مم. ادي البطارية، احنا ادي البطارية، اوكي، الكرنت خارج، اوبا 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 اوبا، روح للاخر سيجمنت، اخر حته هيخشها الكرنت. كويس، اللي هي هنا الكرنت كان جاي من هنا انفصل لحتتين I1 وI2. طبعا طبعا سامعك يا اللي بتقول لي واحنا مش هنجعلص النودز، برافو عليك، هجعلص النودز اهو. تمام، ممكن استاذنكم بس عشان حاسس ان القلم كده ايه، عايزين نقلل السن بتاعه بس شويه. اوكي، هات البن فتبقى نقلل كده سيكا. اوكي اوكي، بس كده ونشوف. تعالى لي زي ما قلنا، نرجع تاني. خلاص، اصبحت ال 18 وال 18 زي ار كونكتد ان بارallel، قيمه الوحده على عددهم فتطلع ب 9 اومز. كويس، يبقى انا هشيل الزباله دي واحط بدلها 9. اوكي، ال 2 وال 9 زي ار كونكتد ان سيريز تطلع ب 11 اومز. لا، هتبقى 2 سوري 2، احنا حطينا هنا 9، اصبح الكرنت جاي اهو الحته دي كلها سيريز، ها 2 و9 و7 فتطلع 18 اومز. الله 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 الله، يعني اصبحت الحته اللي فوق دي بص كده، هنشيل كل ده ويبقى عندي هنا 18 اومز. ال 18 وال 9 they are connected in parallel، يبقى product على الصم فتصبح ادي 3 ب 6 ohms. جميل، يبقى هنشيل دي ونحط بدلها اللي هي دي. كل ده بصوا يا جماعة أصبح هنا الحتة دي كلها تتشال ويتحط بدلها كام؟ يتحط بدلها 6 ohm هنا. كويس، نرجع بقى نمسك كده هنا. بصوا لي الكرنت جاي ادي ار وادي ار، بقت ال 5 وال 1 وال 6 they are connected in series. 5 و 1 يبقى 6 ohm و 6 يبقى دي 12 ohms.
ال 12 كيلو أومز، 12 و 12 they are connected in parallel، فتطلع ال equivalent resistance ب 6 كيلو أوم أيها العظماء. فتطلع ال equivalent resistance ب 6 كيلو أومز، وتبقى دي الإجابة أيها البشوات العظام، 6 كيلو أومز. أوكي، اللي بعده. طيب، واحدة واحدة هنا، واحدة واحدة كده، ونشوف الدنيا شكلها ايه. طيب مبدئيا كده خلينا فاكرين هو عايز ال equivalent resistance between A and B، ولكني أنا كمان هجعلص النودز بالمرة. أوكي، بصوا لي. الكرنت داخل من هنا، طلع قدامه سكة، اتنين، تلاتة، واللي داخل هنا انفصل. طيب ايه رأيكم نبدأ بأبعد حتة عن السيركت ونلمها؟ هبدأ بمين؟ بصوا بقى، بصوا. الكرنت كان جاي الارم ده والارم ده، ال 6 وال 6 they are connected in series ب 12. ال 12 و 12 they are connected in parallel، فتطلع هنا هحط 6 ohms. طب كويس، عايز افرجكم على شكل السيركت من اول وجديد. يبقى احنا لو اتفرجنا على شكل السيركت من اول وجديد، ادي نقطة A، ومعايا هنا 12، اوكي، ومعايا هنا 6 ohms، هتقفل عند النقطة دي، وهنا 9 ohms، وما تنساش ان عندي واحدة هنا 12، خلاص، وعندي واحدة هنا، ادي 6 اهو. جميل أوي. تعال نعمل ايه؟ اكلك منين يا بطة؟ ادي الايه اهي. تمام، بص يا سيدي، الكرنت داخل من هنا، لا قدامه ايه؟ ادي سكة، اسف، اسف اهي. كرنت داخل من هنا، لا قدامه سكة، اتنين، تلاتة. كويس. طب تعالوا لي. ايه رأيكم نقول ان ال 12 وال 6 they are connected in series، يبقى قيمتهم الايكويفالنت بكام؟ 18 ohms. ال 18 وال 9 they are 18 و 9 connected in parallel، يبقى product على صمهم، فتطلع بتساوي 6 ohms. يبقى انا لو شلت الزبالة دي كلها هحط 6 ohm هنا. ال 6 وال 6 they are connected in series، تبقى ب 12. ال 12 دي وال 12 دي they are connected in parallel، لأن المخرج بتاعي هنا من عند نقطة B، فتطلع ال equivalent resistance بتساوي 6 ohms، ولا من شاف ولا من دري. أوكي، اللي بعده. بص لي يا سيدي. مم. الأول تيجي نتفق اتفاق، دي اللي هي باتري ان ذا ميدل. فكر انت طالع، لا قدامه ادي سكه، لان دي نود ودي نود. نجعلص النودز عشان تشوفها لو مش واخد بالك. نجعلص النودز. اوكي، ادي نوده ودي نوده ودي نوده ودي نوده، عشان تنور معاك السيركت. شفت؟ تعالى بقى، الكرنت طالع من هنا، اي، اي 1 واي 2. تيجي بس الاول ال 30 وال 24 زي ار كونكتد ان سيريز، تبقى الايكوفالنت ريزيستنس بتاعتهم ب 54 اومز. كويس. اصبح دلوقتي إيه، ال 54 وال 27 they are connected in parallel. جميل، ناخد الخطوة اللي بعدها. 54 times 27 product على السم، هناخد 54 plus 27 فيديني 81، وبناء عليه يبقى 54 times 27 divided by 81، فتطلع ال equivalent resistance بتاعتهم 18 ohms. كويس. تعالى لي بقى، احنا عملنا ايه؟ بص يا سيدي، احنا شلنا الحتة دي كلها وهنحط بدلها 18 ohms. 18 و 12 they are connected in series، فيبقى ب 30 ohms. طيب بص كده بقى، لو انت حابب نشوف المنظر بقى شكله ايه اقول لك. نرسمه في صفحة تانية. ادي بطارية، 3 فوق و2 تحت. ادي الباتري هنا، 3 ohms، 2 ohms،
الحتة دي كلها ب 30 أومز. تعال نرجع تاني ونرجع نتفرج تاني ونشوف ايه اللي حصل. تعال بقى، الكرنت جاي من هنا، ادي اي 1 اي 2. اقدر اقول ان ال 50 وال 30 they are connected in series ب 8 ohms. 80 ohms. ال 50 وال 30. ال 80 وال 20 connected in parallel. وماله؟ تعالى لي كده، يبقى 80 times 20 over 100 product على السم تطلع 16 ohms. جميل. يبقى أنا حضرتك الحتة دي كلها ب 16 ohms. 16 و 14 they are connected in series تطلع ب 30 ohms. جميل. هات لي الرسمة اللي هنا. يبقى في الرسمة اللي هنا أصبحت الناحية دي هنعملها بكام؟ ب 30 ohms. ركز بقى معايا. لما يكون الباتري ان ذا ميدل فيصبح ايه الكرنت اللي طالع من هنا؟ ادي الكرنت جه هنا اي 1 وجه هنا اي 2. يبقى الارم اللي في اليمين، الارم ده والارم اللي في اليسار they are connected in parallel. يبقى ال 30 وال 30 connected in parallel، قيمة الوحدة على عددهم تبقى الار توتال بتاعتهم بتساوي 15 اومز. جميل. تعال نرسم من اول وجديد ونشوف. تمام. الأول يبقى أصبح عندي فوق باين 3 أومز، وريني كده 3، وتحت يبقى دي البطارية، وهنا 2 أومز، والإيكويفالنت ريزيستنس بتاعت الاتنين ب 15. يبقى الار توتال يا بشواتنا الجمال بتساوي 3 بلس 15 بلس 2، فتطلع ب 20 اومز. فتطلع الايكوفالنت ريزيستنس بتاعتهم 20 اومز، ولا من شاف ولا من دري. تيجي نتفرج على الاكزامبل ده ونشوف الدنيا شكلها ايه. مبدئيا انا عايز الايكوفالنت ريزيستنس للسيركت اللي قدامك او البارت من السيركت ديت لما يكون الكرنت او التو تيرمينالز A and B الكرنت داخل من عندهم. طب اوكي، معنى الجمله دي ايه ببساطه شديده؟ معنى الجمله دي ان قد يكون الكرنت داخل من عند ال A وخارج من عند البي بالشكل ده. يبقى أصبحت المسألة دي اللي بنسميها خش على الأوضة اللي جنبك. أوكي. طيب، يبقى ده السورس. أنا أروح عند آخر حتة الكرنت رايح لها. فلو الكرنت جاي من هنا هيتقسم، هيروح كده وكده. 5 و 5 connected in series. أوكي. فيبقى 10 أمس. أشيل ال 10. 10 و 10 connected in parallel. فيبقى يتحط هنا 5 أمس. 5 و 5 connected in series يبقوا 10. 10 و 10 connected in parallel فيبقى هنا 5 amps. 5 و 5 connected in series. اوكي. فيبقى ب 10. 10 و 10 connected in parallel احط هنا 5 amps. كويس. بقى الكرنت جاي اتقسم لهنا وهنا. 5 و 5 connected in series ب 10 amps. ال 10 وال 10 connected in parallel فيبقى قيمة الوحدة على عددهم فتطلع في الآخر خالص ب 5 ohms. جميل أوي. دلوقتي بقى تعالوا مع بعض، لو احنا هنخش بالكرنت من نقطة B وهنخرج من نقطة C. تمام. مبدئيا تيجي نتفق مع بعض الأول. الكرنت داخل، لا قدامه السكة دي اللي فيها 15 ohms. طب ما تيجي نعملها كده. اوكي. واحدة واحدة. ادي بي، وهنا 10، وادي سي. تمام. والحتة اللي فوق دي نخلص منها ب 15 اومز. جميل. تعالى لي بقى هنا اخر حتة هيخشها كارنت اهي الفايف. طبعا معلش نخلي النودز متجعلصة عشان اللي مش شايفها. اوكي، هنجعلص النودز اهي لانها مهمة جدا. اخر حتة داخلها الكرنت تحت اهي الفايف، والفايف كونكتد سيريز ب 10.
10 و 10 parallel يبقى هنا هنحط 5 في الارم ده. 5 و 5 سيريز يبقوا ب 10. 10 و 10 parallel يبقوا هنا 5. 5 و 5 سيريز فتبقى 10. شكرا. يبقى احنا هنحط هنا 10 ohms. ال 10 وال 10 connected in parallel طلع 5 ohms. 5 و 15 15 times 5 over 20. على ال 5 فيها ال 1 على ال 5 فيها ال 4. 15 over 4 فتطلع لي 3.75 ohms. ولا من شاف ولا من دري وتمام التمام يا ناسنا. اوكي تمام. اوكي اللي بعده. دلوقتي in the opposite figure عايزة equivalent resistance when the battery of negligible internal resistance is connected between X and Y. اوكي يا سيدي، حاضر يا باشا. يعني الكرنت داخل من عند الاكس وخارج من عند الواي. اوكي جميل. طيب ما الدنيا سهلة اهي. بسرعة كده. 12 و 4 connected in parallel. اوكي فيبقى product على السم 12 times 12 times 4 divided by 16 اللي هو سمهم فتطلع ب 3 ohms. ال 3 وال 7 they are connected in series تطلع ب 10. ال 10 وال 14 they are connected in parallel فيبقى product على السم يبقى 400 divided by 50 فتطلع 8 ohms. فتطلع في الآخر خالص كام؟ 8 ohms. اوكي اللي بعده. طب لو انا شلت البطارية الريزيستور 7 ohms وحطيت مكانه بطارية، طب اوكي وماله حبيبي. يبقى اذا انت مش شايف دي اصلا، احنا هنحط بدلها بطارية كده. اوكي ونعمل حاجة كمان بعد اذنكم. نعين دي كده خلاص كأن النقطة دي ما بقتش موجودة وبقت دي السيركت. شكرا. هنا احنا اتفقنا ان الحتة دي المفروض ان دي ب 3 ohms. بقت ال 3 وال 40 they are connected in series. يبقى بسرعة كده كل ال equivalent resistance ب 43. اللي بعده. هنا خلي بالكم من الحته ديت. A wire of resistance 48 ohms. يبقى انا كان معايا سلك الريزيستنس بتاعته ب 48 ohms اهو ادي السلك. خدت السلك ده كورته ورحت عامله سيركل. اوكي فيبقى الريزيستنس بتاعته ب 40 اوم حتى هذه اللحظه. ايه اللي حصل بقى؟ رحت موصل ببطاريه. نهدى بقى كده. اللي حصل كالاتي. اللي حصل ان الكرنت جاي من هنا اهو اهو. فالكرنت ديفايدد لتو بارتس. البارت اللي فوق اي 1 والبارت اللي تحت اي 2. اتقسم السلك الحتتين، حته فوق وحته تحت. الحته اللي فوق نص الواير اللي هي نص السيركونفرنس فيبقى اللي فوق دي ب 24 اومز. طب واللي تحت ب 24 اومز. ال 24 و 24 they are connected in parallel. قيمه الواحده على عددهم. كل سنه وانت طيب. فتطلع الايكوفالنت ريزيستنس ب 12 اومز. طيب حلوه قوي الفكره دي. تعالى لي هنا بقى. هي نفس الفكرة بس أتقل سيكة علشان يبقى فيها شغل معاك. اوكي. ستريت واير اوف ريزيستنس ار. طيب ماشي. لو انا وصلت الاول تيجي ناخد السهلة. لو انا وصلت الواير دي السهلة اهي. فيبقى اللي فوق بهاف ار واللي تحت بهاف ار. الهاف ار والهاف ار قيمة الواحدة على عددهم فتطلع الايكويفالنت ريزيستنس بتاع دي كورتر ار. جميل. تعالى لي بقى هنا. الكرنت جاي. احنا في النمبر 1 بقى دلوقتي. الكرنت جاي فقسم نفسه لربع السيركل وثلاث ارباع السيركل. فاصبحت دي 3 كورتر ار. يبقى نتفق مع بعض انها 3 كورتر ار. طب ودي كورتر ار. ال 3 كورتر والكورتر دي ار كونكتد ان باراليل يبقى برودكت. اوكي ار ار على سمهم اللي هي بار. أطير دي مع دي فتصبح إنها ب 3 over 16 R. كويس.
يبقى دي الايكوفالنت ريزيستنس. تاني لو انت مش واخد بالك، تاني الحته دي ب 3 كورتر، 3 كورتر سيركل تبقى 3 كورتر ار، والحته دي بكورتر. ال 3 كورتر والكورتر they are connected in parallel، يبقى برودكت على السم. كورتر بلس 3 كورتر يديني واحد، يبقى طير الار مع السكويره، 3 كورتر تايمز كورتر فتطلع 3 اوفر 16 ار. نرجع بقى، هو عايز ار1 ديفايدد باي ار2. حاضر يا سيدي الناس وماله. الار1 اللي هي بكام؟ اللي هي 3 ار divided by 16، اوكي، divided by quarter r اللي هي r over 4. طب نعمل ايه؟ بقى 3r، يبقى الصفحة اللي بعدها 3r divided by 16 times، نرجع تاني كده previous، r divided by 4 فتبقى 4 divided by r. اوكي، نعمل ايه؟ نطير الار مع الار، وبعدين تعالى لي على الفور فيها الوان، على الفور فيها الفور، كل سنة وانت طيب. فأصبحت الريشيو ب 3 اوفر 4. ويبقى سؤال حلو. واحد، بنأكد على السؤال إن أنا لو دخلت من الدياجونالز، لو أنا دخلت من الدياجونالز، دخلت من هنا، فيبقى أنا عندي نص سيركل فوق بنص ار ونص ار، الهاف ار والهاف ار سي ار كونكتد ان بارallel، قيمة الوحدة على عددهم بتطلع كورتر ار. طب هنا بقى ده كورتر ار وده 3 كورتر، ال 3 كورتر والكورتر دي ار كونكتد ان بارallel، يبقى برودكت على السم. طلعت قيمة واشتغلت، ولا من شاف ولا من دري، وطبعا حلوة قوي. اوكي، تعالى لي هنا بقى. A uniform cross sectional area أو carries a current 0.1 when potential difference 1.2 فولت if the wire is bent. طب ما تيجي نجيب الريزيستنس بتاعت الواير الأول. يبقى الريزيستنس بتاعت الواير بتساوي في اوفر اي. الفي اللي هي بكام؟ 1.2، والاي اللي هي 0.1، فيبقى ريزيستنس الواير ب 12 ohms. حلو. The wire is bent in the shape of a square of consecutive vertices اللي هي A B C D. انا عايز الايكوفالنت ريزيستنس لما اوصل ما بين البوينت A and C. كويس، تعالوا لي بقى الاول A B C D، عملت سكوير بناء على كلامه. كويس، خلي بالكوا بقى. طيب هنا 3 ohms، 3 ohms، 3 ohms، 3 ohms. اشمعنى؟ ما هو سكوير يبقى السايدز كلها قد بعضها. جميل. هنعمل ايه؟ هدخل الكرنت من عند نقطة A واخرج من عند نقطة C. شكرا. تعالى لي بقى بص لي كده، ها اللي حصل. الحتة دي كونكتد ان سيريس ب 6 اوم، والحتة دي كونكتد ان سيريس ب 6 اوم. ال 6 اوم وال 6 اوم زي ار كونكتد ان باراليل، فتبقى الايكوفالنت ريزيستنس بتساوي قيمة الوحدة على عددهم، فتطلع بتساوي 3 اومز. ولا من شاف ولا من دري، كده الايكوفالنت ريزيستنس ب 3 اومز. طب حلو، يرجع تاني يقول لي ايه؟ طيب انا عايز لو ال terminals of the source are connected between A and D. حاضر يا سيدي، A and D. اوكي، الاول نرجع كده، سوري، وبعدين نضيف هنا اهو. خلاص. مهم. دي هنضيف هنا. بص يا باشا، اللي هيحصل هنا ايه؟ ادي السكوير 3 ohms، 3 ohms، 3 ohms، 3 ohms. ادي النقطة A B C D. هو عايز يدخل الكرنت من ال A ويخرج من ال D، يبقى هنا وهنا كده. جميل، وادي النودز. حلو قوي. تعالى نعمل ايه؟ الكرنت جاي من هنا، لا قدامه سكة 2. بقت ال 3 وال 3 وال 3 دي are connected in series ب 9 ohms. ال 9 وال 3 connected in parallel، يبقى product على السم. يبقى 9 times 3 سمهم ب 12، سم بتاعهم ب 12. اوكي، فتطلع
3 فيها 4 على 3 فيها 3 فيها 1 3 فيها 4 9 اوفر 4 تطلع ب 2.25 اومز 2.25 اومز. ولا من شاف ولا من دري ايها العيال الجميلة قوي. اوكي، اللي بعده اخر سؤال معانا. The opposite figure represents a part of electric circuit if the equivalent resistance between A and B is 7 ohms. So الريزيستنس R. طيب خلاص تعالى كده بس. لو الحتة دي كلها ب 7، الحتة دي عبارة عن 5 ohms كونكتد مع الحتة دي، وكل دي ب 7، يبقى لو دي ب 5 يبقى البارallel كومبينيشن بيساوي 2 ohms. حلو. يبقى أنا أفهم من كده إن هنا 6R برودكت 6 تايمز R على 6 بلس R بتساوي 2 ohms كروس. يبقى 12 بلس 2R equals 6R. ودي هناك اوكي بالماينس، يبقى 6R ماينس 2R فتطلع 4R equals 12. يبقى الار ذات نفسها بتساوي 12 اوفر 4 فتطلع ب 3 ohms. فتطلع بكام؟ ب 3 ohms ايها الناس الجميله الحلوه قوي. ب 3 ohms زي ما اتفقنا. فتطلع معلش، تطلع بكام؟ ب 3 ohms. ب 3 ohms ولا من شاف ولا من دري. وبكده في الأمسية بتاعتنا النهاردة حلينا من بيج 33 لحد بيج بالظبط كده احنا واقفين عند بيج 35. وإن شاء الله كل شوية هنوافيكم بالأخبار بحيث إنك أنت قاعد كده بتفتكر، ولو عندك مشكلة إن شاء الله بإذن الله تتذلل الصعاب ما يبقاش قدامنا أي صعب. أشوفكم على خير الأمسية اللي جاية. إلى اللقاء.